and on we'll go. Bonjour tout le monde. C'est une vidéo اللي كيهضروا على البارتي 1 ديال لا بيوشيمي ستركتورال بمعنى بارتي ديال لي غليسيد وسورتو البارتي اللي دازت اللي كتهضر على الفيلياسيون دي اوز بمعنى كومون باس دان سوكر à n atome de carbone à un sucre à n plus 1 atome de carbone. هنا هاد الميثود هادي كتبين لكم باش تفهموا الفيلياسيون دي اوز سوا ديال لي زالدوز سوا ديال لي سيتوز. بون دابا غادي ندوزو لبارتي جديده واللي كتعلق باش ستيكليزاسيون دي اوز بمعنى كيفاش ندوزو من ريبريزونطاسيون لينيير ديال لي سكر لواحد ريبريزونطاسيون سيكليك ديال لي سكر سيتادير يعني ندوزو من ريبريزونطاسيون دو فيشير de représentation de Haworth. Et كيفاش ندوزو من représentation de Fischer vers la représentation linéaire des sucres, représentation cyclique des sucres. Bon, في la cyclisation des oses, غادي نهضروا على deux grandes parties ديال cyclisation. يعني كيفاش نديرو cyclisation كيف نديرو ستيكليزاسيون عند لي زالدوز بمعنى لي اوز اللي عندهم الفونكسيون الديهيد او نيفو ديال الكربون فونكسيون الديهيد او نيفو ديال الكربون نيميرو 1 و لا ستيكليزاسيون اللي عند لي سيتوز اللي تيكون عندهم فونكسيون سيتون او نيفو ديال الكربون نيميرو 2. بداية غادي نبداو بالسيكليزاسيون عند لي زالدوز. بون دابا غادي نعرفو كيفاش الطريقة باش نديرو السيكليزاسيون عند لي زالدوز. كما قلنا هما لي سكر اللي عندهم فونكسيون الديهيد بحال ليكزومبل ديال دي غليكوز اللي عنده فونكسيون الديهيد او نيفو ديال الكربون 1. سا مارش. بون باش نديرو السيكليزاسيون اول ايتاب اللي هي غندير واحد الروتاسيون ديال هاد الموليكول د غليكوز كامله بواحد 90 دوغري. الا درنا روتاسيون 90 دوغري لي او اتش بمعنى لي فونكسيون كاربوكسيل اللي كاينين ا دروات غيوليو لنا او ديسو بينما لي او اتش اللي كاينين ا غوش غيوليو لنا او ديسو بمعنى فوالا عندي هنا le carbone 1 voilà le carbone 1 CHO عندي le carbone 2 عنده OH à droite بمعنى غتولي لتحت OH carbone 3 OH à gauche غيولي يعني à gauche غتولي OH الفوق carbone 4 et carbone 5 عندنا OH à droite يعني OH غتكون لتحت voilà carbone 4 OH carbone 5 OH لتحت وبقى لنا carbone 6 اللي هو CH2 OH. هذه هي أول إيطاب درنا دابا باش نديرو السيكليزاسيون عند لي زالدوز ولا عند لي سيتوز بحال روتاسيون 90 دوغري لي OH اللي كانوا أدغوات ولاو لتحت و OH اللي كانوا أغوش ولاو لفوق. المرحلة الثانية شنو غنديرو؟ بحال غادي نربطو هاد لي كربون هادا. لاحظوا معايا شنو غندير؟ غندير أول كربون اللي هو CHO غنديرو هنا فوالا سي سي لو كربون 1 عنده دو ليزون افيك l'oxygène و ليزون افيك هيدروجين. هاد الكربون 1 ليي مع الكربون 2 فوالا لو كربون 2 هو هذا عنده OH لتحت يعني OH غتجي لتحت سي لو كربون 2 لو كربون 3 OH الفوق voilà le carbone 3 OH الفوق ها هي le carbone 3 lié مع le carbone 4 اللي عنده OH لتحت voilà le carbone 4 عنده OH لتحت Le carbone 4 نصب مع الكربون 5
Voilà carbone 5. Carbone 5 عنده OH تا هو لتحت. C'est le OH. Le carbone 5 lié avec le carbone 6. C'est le CH2OH. C'est le carbone 6. Bon, هنا مثلت على OH ما مثلتش لي H راه اعتبر بحال اللي كاين لي H. فوالا H راه هنا H هنا etc. Bon, غنخدمو عاد لي OH. هذه أول إيطاب. دابا شنو غنديرو باش نديرو السيكليزاسيون؟ كنكملو السيكليزاسيون ديالنا هاد الكربون 6 غيطلع فوق الكربون 5 وهاد OH ديال الكربون 5 غادي تولي هنا. بمعنى كيفاش غتولي الموليكول؟ الموليكول غتولي بحال هكا. كربون 1 lié مع كربون 2 كربون 3 كربون 4 كربون 5 فوالا كربون 1 عنده دو ليزون OH هنا عندي OH وهنا هذا هو الكربون نيميرو 5 قلنا OH ديالو غتولي هنا بمعنى غتولي هنا OH والكربون 6 غادي يطلع في الكربون 5 يعني غيولي هنا كربون 6 CH2OH. وعلاش؟ يعني باش كنعرف انا واش الكربون 6 غيكون الفوق ولا تحت على حساب هاد لا فورم هادي، يعني اذا كان OH ديال الكول سكوندير ا droite بمعنى سيري دي الكربون 6 كيكون الفوق. صافي ليطاب الثانيه باش نكملو السيكليزاسيون اللي هي غادي نديرو ليدغاتاسيون بمعنى لاجوت ديال الموليكول ديال H2O. فوالا إلا درنا لاجوت ديال H2O بمعنى هيدغاتاسيون كيفاش غتولي الموليكول؟ يعني يولي عندي هنا كان عندي هنايا السي نسمو الموليكول كيما كانت كان عندي دوبل ليزون افيك او كان عندي اش هنا عندي او اش ولا او اش c'est le carbone 5 عندنا OH هنا c'est le carbone CH2OH. هنا غنضيف انا الموليكول ديال لو يعني شنو عندي فيها جوج ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين واتوم ديال الاكسجين، يعني غتولي عندي هنا واحد OH وبقات لي واحد لاتوم ديال الهيدروجين اللي هي غتولي هنا، يعني غيولي عندي بحال هكا الموليكول. هنا غنبين هنا عندي جوج ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين واتوم ديال الاكسجين، يعني هنا بان لي الموليكول ديال لو فين 6. ليطاب الثانيه بما انني درت هيدراتاسيون ليطاب الثانيه غندير ديزيدراتاسيون بمعنى ليليميناسيون ديال الموليكول ديال لو. الا درت انايا الاليميناسيون ديال H2O اليميناسيون بمعنى ندير ديزيدراتاسيون، يعني هنا خصني ندير اليميني واحد الموليكول ديال لو. كيفاش غتولي الموليكول درت اليميناسيون ديال الموليكول ديال لو؟ ملي غادي اليميني الموليكول ديال لو هاد الموليكول ديال لو غادي يوقع الاليميناسيون من هنا. فوالا هاد هي جوج دو زاتوم ديال اتوم ديال الاكسجين غادي اليميني هاد الموليكول ديال لو باش نقدر ندير الفيرميتور ديال السيكل ديالي. يعني غتولي الموليكول كيما هكا كربون غيبقى لي OH هادي ولا OH هنا H c'est le carbone numéro 1 عندي carbone 2 carbone 3 carbone 4 carbone 5 voilà carbone 5 عندي CH2OH carbone 6 هنا عندي OH هنا شنو كان عندي؟ كان عندي هنايا هنا قلنا مشات هذا الموليكول ديال لو شنو غادي يبقى؟ غادي يبقى واحد الاو هنا مزيان. وكتعرفوا بان لاطوم ديال الكربون خصها 4 ليزون ولاطوم ديال الاكسجين خصها 2 ليزون. هنا حسبنا شحال عندها هاد لاطوم ديال الكربون ليزون هنا 1 2 3 مزال خصها ليزون، وكذلك الاكسجين خصو ليزون. يعني هنا ملي درنا الاليميناسيون ديال هاد الموليكول ديال لو من هنا
يعني غيوقع لي واحد الفيرميتور ديال السيكل ديالي وغادي يتسال ديال حصل واحد السيكل بمعنى دوزت من واحد الفورم لينيير لواحد الفورم سيكليك وهنا غادي كتسمى واحد البوند اوكسيديك يعني عندي هنايا جوج احتمالات سواء هاد او اش اللي درت انا تكون الفوق سواء تكون لتحت بمعنى عندي هاد لافورم هادي او لا يكون عندي فورم وحده اخرى اللي هي بحال هاد الشكل و او اش تكون لتحت وهنا غادي نهضروا على واحد النوسيون اللي هي تري تري امبورطون هنا غادي نحددوا واحد القضيه جديده اللي غادي نهضروا على لي زانومير بمعنى لا نومير الفا ولا نومير بيتا الا كانت او اش اللي هنا كتكون في الميم بلون مع هاد الكربون 6 تنهضروا على بيتا صافي يعني هذا شنو غيولي سميتو يعني او اش في نفس البلون مع هاد سي اش 2 او اش ديال كربون 6 يعني مثلا عندي بيتا دي غلوكو ولكن كي يدير هاد لافورم هادي هنا غادي نهضروا في السيكليزاسيون ديال لي اوز على سوا ديال لي زالدوز ولا ديال لي سيتوز على دو فورم كاين فورم بيران وكاين فورم فوران فوالا عندنا دو فورم عندنا فورم اللي هي بيران وعندنا فورم اللي هي كتسمى فوران بالنسبه للفورم بيران كتكون اكزاغونال بحال هكا هذه هي لا فورم بيران هاد لا فورم بيران جينيرالمون شحال يكون فيها الاتوم دو كربون اجي نحسبو 1 2 3 4 5 بمعنى هاد لا فورم بيران كتكون 5 اتوم دو كربون زائد اتوم دوكسيجين يعني هاد السيكل هادي اكزاغونال كتكون 5 ديال الكربون اكسجين الا كان فيها هاد 5 الكربون زائد اكسجين كنقولوا بلي عندنا واحد الفورم بيران بينما الا كانت عندنا واحد السيكل بحال هكا مثلا يعني كتكون من شحال من اتوم دو كربون 1 2 3 4 زائد اكسجين 4 كربون زائد اكسجين يعني الا كانت عندنا واحد لا فورم فيها 4 كربون زائد اكسجين كنقولوا فورم فوران غنجي نشوفوا هاد الموليكول اللي جبرنا في التالي واش هي فورم بيران او لا فورم فوران غنجي نحسبوا عندنا شحال من اتوم اللي كتكون لي هاد السيكل هادي دو كربون 1 2 3 4 5 زائد اكسجين يعني 5 اتوم دو كربون زائد اكسجين يعني فورم بيران يعني في التسميه تنقول بما ان عندي او اش اون هو يعني في نفس البلون مع كربون 6 كنقول بيتا دي غليكو وكنحط شنو فورم بيران في هاد الحاله يعني تنقول الفا بيتا دي غليكو بيرانوز يعني فورم بيران مفهوم بعد ما حددنا لا فورم بيتا واللي قلنا بان او اش كتكون في نفس البلون مع هاد الكربون 6 اتونسيون هاد او اش اللي هنا ما راه ماشي الكول وانما كتسمى او اش ايمي اسيتاليك فوالا كتسمى او اش ايمي اسيتاليك او لا كتسمى او اش انوميريك او لا كتسمى او اش سيمي اسيتاليك صافي هاد او اش اللي كتكون في لو كربون 1 راها ماشي الكول وانما سوا كنقولوا او اش ايمي اسيتاليك او اش انوميريك او لا او اش سيمي اسيتاليك وبهاد او اش هادي اللي كاينه في الكربون نيميرو 1 في لا فورم سيكليك بها باش كنحددوا واش الفورم بيتا او لا الفورم الفا بحال هاد الحاله هادي كنشوفوا بان هاد او اش انوميريك راها ما كايناش في نفس البلون مع الكربون نيميرو 6 يعني ان هنا عندنا لا فورم الفا كنقولوا الفا دي غليكو حتى هي عندنا فورم بيران قلنا 5 ديال الكربون اللي داخلين في هذا السيكل
زائد أكسجين بما ألفا دي جليكوبيرانوز. داكور. وهذا الكربون اللي تيكون حامل هذا الفونكسيون إيمي أسيتاليك تنقولوا عليه هو راه واحد الكربون انوميريك. يعني عند لي زالدوز لو كربون انوميريك عند لي زالدوز هو الكربون 1. يعني كنشوفوا الاو اش اللي او اش إيمي أسيتاليك اللي كتموقع في هذا الكربون نيميرو 1 اللي هو كربون انوميريك بالنسبه لي زالدوز. داكور. وهنا غنكونوا شرحنا لا فورم بيران عند لي زالدوز. دابا غادي نشوفوا لا فورم فيران عند لي زالدوز. بون لا لاحظتوا معايا باش صوبنا هاد لا فورم بيران عند لي زالدوز مع من كانت الليزون كانت entre le carbone 1 et le carbone 5. Voilà la liaison. Voilà le carbone 1 مع من كانت الليزون مع le carbone 5. يعني باش نديرو الفورماسيون ديال لا فورم بيران عند لي زالدوز كتكون لا liaison entre le carbone 1 et le carbone 5. Voilà, le carbone 1 et le carbone 5 وقعت لنا liaison يعني بونت اوكسيديك كما قلت كنحصلوا على لا فورم بيران. دابا غنديرو لا فورم فيران. كيفاش غنديرو لا فورم فيران عند لي زالدوز؟